الفوبيا ووصمة العار من وجود شخير بين الأزواج أو البارتنرز أو الناس اللي لسه ما ارتبطتش حتى لازم تتلغي، لأن في علاج. طالما في علاج يبقى أنت عندك أمل. ما تخافش إن أنت تكشف، دور على السبب. في ناس قدامها اوبشنز كتيرة قوي إنها تحل الوضع ده. بس الاهتمام بالصحة بشكل عام ممكن جدا يوفر عليك 50% من المشكلة. 50% التانيين مرتبطين بتشريح مش مظبوط ربنا ابتلاك بيه، وفي الحالة دي انت مطالب انك تتعامل معاه. بس المهم ان انت تبتدي.